يحفظك الياس، وساعة ساعة روح عاوني. واش حكاية شيكور طريق؟ والله ما نعرفو خاوتي. mais نعرفوش طولو jamais يعني، وربي يعاونو خاوتي. انا ما نعرفوش. ورينا تاع 650 service عندنا، هذا بقات لنا كعبة الاخرى فيه. انا نبيع في الدار كندير باش نشري، يديري commande نوصلو اختي. service البطة خلاص بعنا 850 service. dédicace للدبرز القيصر. دبرز دبرز قال لي نروح معاك اليوم. كاين توصيل لمدية اختي. العلمة شارع دبي. service à table السعر قلنا خاوتي مصباح، نقول لكم على السعر تاع service à table تاع البطة بعتو 850. والله قال لي روح معاك، قلت له والله ما تحرك، هام service à table خاوتي. يا والله راني يهبني يا الياس، والله غمرضني. وعلى بالك هو ما يحبسش خي شتو. شنو لي مليون اختي؟ شوية، وشنو لي مليون؟ عاودي لي ترى. كرافة عندنا ب400. ب400. سداسية والله هذه عندنا هذه 450. شفاف. حمزة والله يا خويا ماشي، والله ما قعدت بان نجيبهم لك يا حمزة خويا. علاه يعني علاه تفضح فينا والناس تشوف. يا يعقوب. يا زوج وردات ولا ثلاثة حمزة، ولا تعرف لما تمدهم. دخل اليوم يجي يخرج. service table تاع علاش ما فيش soupière، ما فيش، ما جاش فيه soupière. بقى لنا هذا المورد هذا بال soupière ولا هذا service البطاري. بعته 850. ولا عدتي ما انتريسيا بيه كاين اختي نجيب لك فيه ال noir وفيه ال blanc، نقدر نجيب لك حبه والله. service عندنا تاع 800، عندنا تاع 850. هذا كل القلب وهذا الموديلات جدد. عندنا هذا 700 و 680. كاين تاع البابيون الكحل يدير 850 والابيض تاعو 780. المحل شارع دبي العلمة. خاوتي راكم تسقسيو غير على les services، mais خي دوك جاي رمضان مرامط الطباسة ما سقسيتونيش عليه. عجبوني service تاع 680. كاين اختي نشري عليك بيعة تاع بالجملة. اختي والله غنبيعو détail، نعطيك وين تشري بالجملة ولا ها نعطيك وين تشري، ما نبخلوك ما والو عادي. ورينا يا خا service à table يوجدوا للعيد. mais فهمت انا دوكا راهم يسقسيو غير على service table و service قهوة و les thermos. انا من البرج نجي لخويا ان شاء الله. مرحبا بك اختي اليانا. بس هذا اصلا شتي هذه دوك ما كانش طول والله. غير شوفي رحنا نجيبو منها، رحنا نجيبو منها الياس هذا الموديلات والله عليه عطاونا 3 حبات، 3 حبات ما كانش طول في السوق، وقريب قريب تعود تتهوس عليه باه يعطيوك شوية. بانت لي انت اللي شريت عليك براس مرابط. انا مثلا بالنسبة لهم اللي يزيد نفس الصوت بالكش نعرف وين حال خويا تعيش. شارع دبي العلمة، البيع بالجملة ما كاش، نخدمو détail برك. ياك على بالك حنا نخمو بزاف وضامنين نعيدو، يا بربي ان شاء الله نعيدو ونزيدو نصومو العام الجاي ونزيدو نعيدو اللي موراه. كاين هذا برك راح يموت. الياس هذا راح يموت ما بقالوش، هذا ويودع. العلمة شارع دبي، هذا تاع الشمس 800، 800 تاع الشمس. مسكين ربي يرحمه يعني ان شاء الله. الله قال لك ان شاء الله عبد العزيز قال لك ان شاء الله، هذا واحد قال لك ان شاء الله تموت. انا كنت حنا نقول هو يكذب. يا عمي على بالي بلي ما كنكذبش. تقول ديك ذبه ممكن الجماعة اللي بعت لهم السلعة هذوك يقولوا لك عنده حق. محل شارع دبي العلمة. يا رسول الله ربي يستر عليك. خص. الله ينوف. اعطيني 2000 راح. الله ينوف. service à table. كيسان تاع الجو اللي تحت شحال؟ هامي service à table. 450، 400. 400 450. طول شحال الابيض ولا transparent blanc في ال doré ولا الشفافه الاخت؟ اول شحال ميلا ال doré ال blanc في ال doré هذا 1400 في 24 pièces. نوصلو لخالتي نوصلوك normal. شني التوصيلة عليك؟ المحل شارع دبي العلم الأخ يا ولا الأخت اللي فيه نقاطي، اللي فيه نقاطي هذا 2,300,000 الأخت. كاين توصيل للصحراء. كاين توصيل للصحراء. 24 pièces transparentes 900 اختي. ها تاع تاي هذوك 120. هذا نقعد شوية خاوتي نهضروا معاك. Transparent service قهوة حليب يدير 490. المحل شارع دبي العلمة ميمي. رشدي نجي نخدم عندك انا ندير live ونحكي مع الناس وانت مع الزبائن في الحانوت. ارواح خويا والله مرحبا بك الياس. نعتن بصح على بالي ما تقدرش تريح انت تهرب. نعتنا 24 transparent شحال فيه؟ Transparent عندي 20 pièces 6 bols 6 plats كبير في كومبوتي هذه تاع الطعام في 6 creuses و 6 plats صغير 4 6 6 12 و 12 24 وهذه 25. والله ما تقدر الياس وانا نيعت نروح نرقد طول شبيه تروح نرقد direct خويا. رقدت 9 تاع الليل 8:30. شحال service الابيض تاع الورقة؟ تاع الورقة 2,400,000. ما خلص بكري الخمسة ومع الخمسة نزيد نخدم الخدمة تاع التوصيل بالتليفون. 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 ونص غير 300. معليش اختي دوك نوريك. Transparent. هاي. يخدم طاكوس و les crêpes على الجهتين يدير صغير 300. العلمة شارع دبي. قرعة تاع الكيسان 400. 400 هذه ال doré هذه 450. العلمة شارع دبي حالين. الكبير شحال؟ من الكبير زينب؟ الكبير 380 37 سنتيمتر 37 سنتيمتر. يهضر بالعربية أختي كريمة الله يحفظك. وين exact حانوت؟ العلمة شارع دبي. اليوم الياسة اليوم الياسة.